لو لفيتي كتير ومش لاقيه دقيق الحبه الكامله او مش موجود في المكان اللي انت فيه، مفيش اي مشكله. هنعمله النهارده في البيت وبكل سهوله وباقل سعر. لايك وشير للفيديو ويلا بينا نشوف الطريقه. دي الحبه الكامله معمول من ايه؟ معمول من القمح. ده القمح ده يا جماعه بتاع البليله، لان جات لي اسئله كتير عليه قبل كده. بتاع البليله اللي بناخده وبنعمل منه البليله. ده بيتجاب منين؟ بيتجاب من عند العلاف، يعني اللي بتجيبي من عنده الرز والعدس والفاصوليا واللوبيا والكلام ده كله. انا النهارده هعمل نص كيلو. الكيلو زي ما وريتهولكوا ب26 جنيه، يعني نص كيلو اللي انا هعمله النهارده ب13 جنيه. ده كيس فيه ربع كيلو وفي كيس تاني هحطه فيه ربع كيلو تاني، يبقى انا النهارده زي ما قلتلكوا هعمل نص كيلو. النص كيلو ب13 جنيه. لو اشتريتيه من بره تقريبا انا بقى اجيب سنبلة الفرات يعني من 45 ل55 على حسب المكان اللي بتجيبيه. انا اخدت القمح وغسلته كويس قوي ودلوقتي نقعته من بالليل للصبح وسبته كده في المصفى. بعد كده بعد ما نقعته الفترة دي كلها حطيته كده في المصفى يصفي، وبعد كده اخدته على فوطة عشان الفوطة تمتص كل المية اللي فيه. سبته كده حوالي ساعتين على الفوطة لغاية ما لقيته شف خالص. رحت واخداه وحطاه في صينية، بدل ما اسيبه يومين 3 في الشمس او في الهواء عشان ينشف، حطيته كده في الفرن على اقل درجة حرارة، زي ما تكوني كده بتحمصي حاجة، درجة حرارة كده منخفضة على 120، عشان بس ايه يمتص الرطوبة اللي فيه. ولما اجي اطحنه في المطحنة ما يكونش فيه اي طراوة او نسبة مية. خلاص كده هو تمام. هو قعد حوالي تقريبا يعني معايا تلت ساعة على درجة حرارة منخفضة، وخلاص كده بقى تمام معايا. يعني انا حاولت ان انا اسرع الوقت عشان ما اسيبهوش كذا يوم ينشف. ابتدأت احطه في المطحنة بالشكل ده، عملتهم على مرتين. حطيته في المطحنة بتاعة الخلاط، عايز بس مطحنة قوية شوية، وتبتدي تطحنيه بالشكل ده. اهي دي المدة اللي انا طحنت فيها القمح يا جماعة، مش اكتر من كده. انا حتى ولا سرعت ولا اي حاجة. اهو شايفين القمح اتطحن معايا وبقى زي الفل. بصوا كده شايفين، وناعم جدا وتحفة. اهم حاجة بس تكون المطحنة بتاعتك تمام. شايفين هو كده اتحول لدقيق القمح الكامل. وانا دلوقتي برضو هوريلكوا هو هيطلع منه ايه. هجيب بقى دلوقتي منخل حرير، مش مصفى سلك، مش تنفع مصفى سلك في المرحلة دي، وهحط فيها الدقيق بالشكل ده وهنشوفه هيطلع ايه معانا. على فكرة يا جماعة القمح ده مفيد جدا، وانتي لما تعملي القمحية كلها تضربيها كده في الكبة، او تعملي يعني المخبوزات بتاعتك بالقمحية كلها، ده مفيد جدا. في ناس دخلت كتبت لي تعليقات كده غريبة ان القمح مش مفيد، وازاي انتي كده، ده كده دقيق ابيض. لا، هو مش دقيق ابيض. القمح ده يا جماعة انا كنت عايزة اقول لكم بس هو بيتكون من ايه. القشرة الخارجية دي عبارة عن الردة، كرب معقد. دي بتبقى مفيدة جدا، كلها الياف، تبقى مفيدة جدا للجهاز الهضمي والقولون. شايفين انا اخدت الردة كده خدتها على جنب. هي مش ردة بس، خلي بالكم. عارفين دقيق البسبوسة؟ هي عبارة عن دقيق البسبوسة مختلط مع الردة. انا لما بحول القمح لدقيق ما بفصلش على فكرة، بعمل يعني بعد ما بطحن بشتغل على طول، بس انا حابة افصل لكم علشان تشوفوا القمحية دي متكونة من ايه. شايفين الجزء ده انا هطحنه مرة تانية وهتشوفوا هطلع منه ايه. عايزة بس اكمل كلامي معاكم. القشرة بتاعت القمح دي فيها الياف بتبقى حلوه قوي للقولون. وفي كمان في القمحايه جنين القمح. جنين القمح ده بيبقى مفيد جدا لمرضى السكر، وفيه فيتامين ب 12، وكمان مفيد في امتصاص الفيتامينات والمعادن اللي هي الحديد والمغنيسيوم. لكن اللب الداخلي بتاع القمحايه ده بيبقى فيه نشويات، وده هو اللي بيبقى فيه الجلوتين. وطبعا كله مع بعض هو دقيق الحبة الكاملة اللي احنا بنعمل بيه معظم المخبوزات بتاعتنا، وده بيبقى صحي ومفيد جدا. هو بس ممنوع لفئة معينة اللي عندهم حساسية جلوتين، لكن باقي الناس مفيش اي مشكلة. اهم حاجة بس نخلي بالنا من الكميات لو عاملة دايت علشان السعرات. خلاص كده انا يعتبر ان انا عملت كل المراحل اللي قلتلكوا عليها، وده كده خلاص الدقيق جاهز معايا ان انا اعمل بيه اي مخبوزات. وشايفين كمان اللون بتاعه. بصوا كده معايا ادي الدقيق اللي انا عملته، وهوريكم برضو الجزء اللي هو عامل زي دقيق البسبوسة اللي هو دقيق السيمولينا، هو اللي انا بحطه على جنب ده. وكمان الردة انا اخدته بقى في البلكونة كده وحطيت ورقة كبيرة ونسفته، طلع من الجزء ده اللي هو دقيق البسبوسة، وطلع الجزء ده اللي هو الردة. طبعا انا ما بفصلهمش، بس انا حبيت افصلهم في الفيديو ده عشان اوريكم مكونات الدقيق. انا هحطهم تاني على بعض وهخبز بيهم. بصوا بقى كده ده الدقيق اللي انا عملته معاكم دلوقتي. وحابه اجيب لكم الدقيق الجاهز اللي انا بشتريه. انا بحب اجيب سنبله الفرات بصراحه. هو ده ببقى حاطاه في برطمان وحطاه في التلاجة. طالما فتحت الكيس لازم ادخله التلاجة. شايفين بقى الفرق؟ يمكن اللي انا عاملاه هتلاقيه اغمق شويه، ودقيق الحبه الكامله مش مغشوش ولا في اي حاجه. مش معنى كده ان التاني مغشوش، لا، بس انا دي حاجه انا عاملاها في البيت، غاسله القمح وعارفه بالظبط انا عملت ايه.
انا بتمنى تكونوا استفدتوا النهارده من الفيديو بتاعنا، واللي مش لاقي دقيق الحبه الكامله هاتي القمح موجود عند العلاف وتقدري تعمليه في البيت بكل سهوله. ويا ريت بقى ما تنسينيش في اللايك والشير والسبسكرايب للقناه. يلا بقى سلام، باي باي.